السلام عليكم. سنة 2024 كنت شغال على شراكة بين شركة في مصر وشركة في السعودية. الشركة اللي كانت موجودة في مصر كانت هتعملها بهدف إن هي تتوسع في السوق السعودي، وإن هي بدل ما هي تعمل أوراق قانونية وتبدأ تعمل لنفسها ماركتنج هناك بيكلفها كتير جدا وهي ما عندهاش السيولة الكافية، فكرت إن هي تشوف لها شريك في السعودية ويحاول يدخل هو بالجانب القانوني والجانب التسويقي، وهي تدخل بالجانب الخاص بيه البرودكت، لأن هي عندها النو هاو بتاعه فهتقدر توسع بيه بشكل قوي هناك. لذلك فكرنا في اكتر من شركه واخترنا شركه من الشركات وعرضنا عليهم الموضوع. الناس كانوا مستجيبين جدا ومرحبين بالموضوع. دخلنا في مفاوضات طويله، لكن الحاجه اللي لاحظتها ان كان كل شركه بتحاول تستفيد من الشركه التانيه اقصى استفاده ممكنه، وده مش غلط، ده الطبيعي. لكن كان المشكله ان في احد الاطراف كان بيحاول يضغط على التاني بشكل ما عشان يحاول ياخد اعلى برسنتج او ياخد اعلى بنفيت من الشراكه دي. وهنا الشراكه دي للاسف ما كملتش بالشكل المطلوب، او الموضوع ما استمرش زي ما احنا متوقعين او زي ما الطرفين متوقعين. وكان سبب فشل الموضوع ده هو ان للاسف كان في طرف جاي على الطرف التاني. وهنا بنقول يا جماعه ان انت وانت بتعمل شراكه لازم يكون عندك الوين وين سيتويشن، وعندك منتاليتي بتاعت الوين وين سيتويشن عشان تقدر تكمل. انا بعمل شراكه مع شريك ليا عشان تدوم لسنوات، مش عشان شهر ولا اتنين. لا، انا بتكلم هنا ان انا لو ما عنديش العقليه دي، في طرف هيحس ان هو بعد فتره هيحس ان هو بيدفع اكتر ما هو بيلاقي، او هيحس ان هو بيقدم اكتر من الطرف التاني. لذلك بنقول يا جماعه من البدايه احنا من مصلحتنا ان احنا الاتنين نستفيد زي بعض، من مصلحتنا ان كل واحد يستفيد على قدر شغله وعلى قدر فعلا الحاجه اللي هو بيقدمها. مش نحاول نتضخم من الفاليو بتاعتنا ونقلل من اللي قدامنا عشان نحاول نسيطر عليه او ناخد اعلى بنفيت او اعلى كوميشن او ايا كان الشراكه قائمه عليه بالظبط. لذلك بنقول لو انا ما عنديش المنتاليتي بتاعت الوين وين سيتويشن ان هو داخل اي شراكه مش هتكمل اطلاقا، مش هتكمل. احنا في بيزنس يا جماعه، كل حاجه بتحسب بالارقام. انا مش هكمل عشان بحبك، يعني انا مش بكمل معاك في الشراكه عشان بحبك ولا عشان سواد عيونك، لا، انا هكمل معاك عشان انت بتفيدني زي ما انا بفيدك والعكس. لذلك بنقول عقليه الوين وين سيتويشن مهمه عند اي بيزنس ديفلوبر، وده مش بس بينطبق على البارتنرشيبس، ده على فكره بينطبق على البي تو بي ديلز اللي بنعملها. لو انت بتبيع سيرفيس معينه او بتقفل بي تو بي ديل، لازم دايما تفكر برضه في مصلحه عميلك، هيستفاد ايه عشان يقدر يدفع لك الرقم ده. هو العميل لو هو اصلا مش عارف هيستفيد منك ايه، مش هيكمل معاك بكل بساطه، مش هيخش معاك في مفاوضات اطلاقا اصلا. لذلك بنقول عقليه الوين وين سيتويشن بتكون موجوده عندنا، مهم نطورها ونفكر في مصلحه شريكنا زي ما بنفكر في مصلحتنا. شكرا ليكم، ده كان موضوع النهارده. احب اسمع رايكم في الكومنتس في الموضوع ده، وهسيب لكم في اول كومنت اللينك الخاص بالكوميونتي بتاع اللي احنا لسه عاملينه، بيتكلم عن الجي تي ام بشكل محدد. اتمنى هسيب لكم اللينك في اول كومنت لو حابين تشتركوا معانا او حابين يعني تنضموا لينا. هو كوميونتي على واتساب، يعني فري تماما. انا